السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات كروشيه العديد. النهارده باذن الله هعمل معاكم غرزه جديده من غرز الكروشيه، اسمها غرزه الفيونكه او اسمها غرزه الفراشه الطائره. هي تنفع الاتنين ومناسبه جدا للاسمين. هبدأ دلوقتي بإبرة مقاس 3.5، وسمك الخيط بتاعي متوسط، وهشتغل بخيط قطن. حابة بس قبل ما ابدأ تشتركوا في القناة علشان يوصلكوا كل جديد، وتعملوا لايك للفيديو. ويلا بينا نبدأ. هعمل دلوقتي غرزة العقدة كده اهو زي ما احنا متعودين. وهشتغل 27 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هكمل ال27 سلسلة بتوعي وارجع لكم. خلصت انا هنا كده ال27 سلسلة بتوعي اهو، وهرتفع 3 سلسلة زيادة. 1 2 3. هلف الخيط بتاعي على الابرة وهسيب التلاتة اللي انا اشتغلتهم اهم، 1 2 3، وهاجي في الرابعة وادخل اعمل العمود بلفة بتاعي ده كده. اول عمود اهو، هلف الخيط وفي الغرزة السلسلة اللي بعدها هدخل واعمل العمود بتاعي. هلف الخيط وفي السلسلة اللي بعدها هدخل واعمل العمود كده اهو. هفضل مكملة ال27 سلسلة كده بغرزة العمود بلفة، فهوصل لنهاية السلسلة وارجع لكم. خلاص كده انا خلصت اهو ال27 عمود بلفة بتوعي، وهبدأ دلوقتي السطر الجديد. هرتفع 3 سلسلة. 1 2 3، وهلف شغلي وهلف الخيط على الابرة، وهسيب اول عمود ده مش هشتغل فيه اهو، وهاجي على اللي بعده هدخل واعمل عمود بلفة، وهعتبر ان ال3 سلسلة اللي انا ارتفعتهم دول اول عمود. يبقى كده اول عمود اهو ال3 سلسلة، والعمود التاني هلف الخيط واعمل عمود كمان، يبقى كده معايا 3 عمود. هلف الخيط واللي بعده واعمل عمود، يبقى كده معايا 4 عمود. هاجي بقى هرتفع سلسلة وهعد 1. هلف الخيط الاول كده على الابرة وهعد 1 2 3، وهاجي في الرابع وهدخل اعمل العمود اهو. هرتفع 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الابرة وفي نفس العمود اهو هدخل واعمل عمود كمان. هرجع ارتفع سلسلة وهعد 1. هلف الخيط الاول وهعد 1 2 3، وفي الرابع هدخل اعمل عمود. يبقى انا اعتبرت اول 3 سلسلة دول عمود، وسبت العمود الاولاني واشتغلت بعده 3 عمود. ارتفعت سلسلة عديت 3، وفي الرابع عمود. ارتفعت 5 سلسلة وفي نفس المكان عملت عمود. ارتفعت سلسلة وعديت 3 وعملت في الرابع عمود. هعمل التاني التالت الرابع الخامس. اشتغلت اهو 5 عمود، وهرجع اكرر الجزء ده. هرتفع سلسلة وهلف الخيط، اعد 1 2 3، وفي الرابع اعمل عمود. هرتفع 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هلف الخيط وفي نفس المكان هعمل العمود. هرتفع السلسلة، هلف الخيط واعد 1 2 3، وفي الرابع هعمل العمود.
2 3 4. يبقى انا بدأت ب4 عمود ونهيت برضو السطر ب4 عمود. هرتفع بقى خلاص السطر الجديد اهو، وهرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هلف الشغل بتاعي كده، وفوق كل عمود هشتغل عمود. طبعا هسيب الاولاني اهو زي ما انا قلتلكوا، وهاجي في التاني وهعمل العمود بتاعي، لان انا بعتبر ال3 سلسلة دول عمود. يبقى انا سبت اول واحد، اشتغلت على التاني اهو، وادي التالت، وادي العمود الرابع. فاصبح 3 عمود و3 سلسلة، يعني 4 عمود بداية الشغل بتاعي. هاجي بقى دلوقتي وهعمل الغرزة بتاعة الفيونكة او الفراشة الطائرة. هلف لفة على الابرة، وهاجي من تحت العمود كده وهسحب الخيط. وياريت ترخي الخيط معاكي شوية على الابرة علشان الشغل بتاعك ما يكونش مشدود. هلف تاني ومن تحت العمود كده وهسحب الخيط. دي كده تاني لفة. هلف كمان واحدة كده، 3 4 5 6 7 8. يبقى انا بلف 8 لفات على الابرة. هبدأ بقى اطلع بصي من حلقتين حلقتين، الحلقتين اللي معايا دول اهم، هلف الخيط كده واطلع منهم. ودي كده اول مرة. مادام انا لفيت 8 لفات يبقى هخرج 8 لفات، 8 مرات. دي كده اول لفة، تانية، كده بقى التالتة، كده 4 لفات، كده 5، ادي 6، وادي 7، وادي 8. وهيفضل طبعا الحلقة اللي معاكي على الابرة هتخرجي منهم كده. وكده خلصنا اول جزء من الفراشة الطائرة او الفيونكة. وهاجي بقى في الفراغ ده هشتغل غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هرتفع سلسلة، وهاجي في العمود ده كده من تحت العمود، وهلف المرة دي 4 لفات. ادي كده اول لفة، وهدخل من تحت العمود واسحب الخيط كده. 1، هلف الخيط ومن في العمود كده، 2 3 4. كده لفيت 4 لفات على الابرة. هلف كده بالابرة واسحب من اللفات كلها، واخرج منهم كلهم مرة واحدة، واقفل عليهم بسلسلة. هاجي تاني هوسع دي كده، وفي الفراغ هدخل واعمل غرزة حشو وارتفع بعدها سلسلة. هكرر طبعا الجزء ده في العمود التاني برضو نفس اللي انا عملته بالثمان لفات. هلف لفة على الابرة وانزل من تحت العمود واسحب الخيط وارخي الخيط معايا على الابرة. هلف التانية، 3 4، كده 5 6 7 8.
كده ال8 لفات معايا على الابرة هم. هخرج زي ما وريتكم من 2 2، فعشان ما اطولش عليكم هخرج منهم وارجع له. خلصت انا كده خلاص الجزء التاني من الفيونكة او الفراشة، وهكمل بقى. عندي هنا 5 عمود هرتفع فوقيهم 5 عمود. 1 2 3 4 5. ونفس اللي انا كررته هنا في الجزء بتاع الفيونكة ده هكرره تاني هنا في الجزء ده، فعلشان ما اطولش عليكم زي ما وريتكم هنا هعمل برضو هنا، فهعملها واخلصها وارجع لكم. خلصت انا كده خلاص هنا السطر اهو او الفيونكة التانية. بصوا شكلها بدأ يظهر معانا، شكلها لطيف جدا. هكمل بقى دلوقتي معاكم. طبعا كان عندي 3 عمود والسلسلة، فهلف الخيط واشتغل فوق ال3 عمود دول 3 عمود. 1 2 3. هشتغل بقى العمود الرابع في السلسلة اللي انا كنت شغلاها اهي، وكده بقى معايا 4 عمود زي الجنب التاني. طبعا لو انت عايزة تكملي بنفس اللون عادي جدا، انا هكمل بلون تاني فهبدأ بلون تاني. فالعمود الرابع دون لو انت هتكملي طبعا عادي كملي زي ما انا عملت كده، لكن لو هتوصلي لون تاني فهنلغي بقى العمود ده كده. هنعمله برضو بس علشان مش هنكمله لان هنكمله بلون تاني، فهوريكم ازاي هنوصل اللونين. هلف الخيط وطبعا هاجي اسحب كده وهطلع من حلقتين فقط. هجيب اللون الجديد اللي انا هدخله وهسحب اطلع منه بيه من الحلقتين، وكده انا وصلت اللون التاني. فهقص اللون الاولاني ده خلاص كده وهشتغل باللون الجديد اهو. قصيته خلاص وهبدأ بقى اشتغل السطر الجديد باللون الجديد. هرتفع 3 سلسلة 1 2 3. هلف الشغل بتاعي وهاخد الخيوط دي معايا على الشغل علشان يكون شغلي نضيف وما يكونش باين فيه اي خيوط اهو كده. هشتغل بقى فوق كل عمود عمود. كده العمود الاول والتلاتة سلسلة معايا يعني 2 عمود، وادي التالت وادي العمود الرابع. بعد ما خلصت ال4 عمود بتوعي هرتفع سلسلة، هلف الخيط وهاجي في مكان غرزة البف دي كده اهي، وهدخل اعمل العمود بتاعي نفس اللي انا كررته في السطر التاني هكرره دلوقتي في السطر الجديد ده. هرتفع 5 سلسلة 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الابرة وفي نفس المكان هدخل اعمل العمود بتاعي اهو كده. هرتفع سلسلة وهبدأ بقى اشتغل ال5 1 2 3 4 5 ال5 عمود بتوعي.
خلصت ال5 عمود اهو. هرتفع سلسلة، هلف الخيط في غرزة البف، هدخل واعمل العمود بتاعي. هرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هلف الخيط وفي نفس المكان اعمل العمود وارتفع سلسلة واشتغل ال4 عمود بتوعي اهم. 1 2 3 والرابع في السلسلة. كده انا بدأت ب4 عمود ونهيت ب4 عمود. هبدأ السطر الجديد. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هلف شغلي وهسيب طبعا اول عمود وهاجي في التاني اعمل العمود. ادي كده معايا 2، التالت، الرابع. ونفس السطر اللي هو انا اشتغلت فيه الشكل الفيونكة ده هكرره تاني في السطر ده، فهخلصه وارجع اوريكم شكلها هيكون عامل ازاي في النهاية. خلصت انا هنا كده خلاص السطر، وبصوا شكلها في النهاية بعد ما خلصت بقى شكلها لطيف جدا، وهي من الغرز اللطيفة اللي هتتعلميها وتعملي بيها شغل كتير قوي قوي. يعني اي حاجة حابة تشتغليها ممكن تشتغليها بالغرزة دي، هتكون مناسبة معاه قوي وهتحبيها. طبعا هتكملي بنفس الطريقة. عايزة تدخلي لون تالت بتعملي بالطريقة اللي انا وريتها لك. عايزة تكملي بنفس اللون بتكملي بنفس اللون وبتكرري السطرين اللي انا وريتهم لك دلوقتي. كده خلاص انا خلصت اهو، وريتكم الغرزه. يا رب تكونوا عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا بالقناه عشان يوصلكوا كل جديد، وهسيب لكم تحت في الديسكريبشن لينك الجروب بتاع الفيس. اتمنى تنوروني هناك.